من المواقف المحرجة التي قد تمر عليك في حياتك أول لقاء بينك وبين زوجتك بعد عقد الزواج. ربما يطول الصمت من الطرفين ولا تدري ما تقول. أقترح عليك أن تكسر الصمت بهذا السؤال اللطيف. اسأل زوجتك: لماذا تزوجنا؟ وتكلم هنا عن مقاصد الزواج. ابني حياتك الزوجية على هذا السؤال. قل لها: نحن إنما تزوجنا حتى نكمل إيماننا وعبادتنا لله تعالى، فالزواج يعف النفوس ويهذب الشهوات. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، وبذلك تحصل السكينة والخشوع في العبادة. يقول بعض السلف: لا يتم نسك الناسك حتى يتزوج. والزواج فيه معونة على الخير. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: رحم الله امرأ قام من الليل فصلى وأيقظ امرأته فإن أبت نضح في وجهها الماء، ورحم الله امرأة قامت من الليل فصلت ثم أيقظت زوجها فإن أبى نضحت في وجهه الماء، مع ابتغاء الذرية الصالحة. إذا بنيت زواجك على هذا الأساس المتين سيمتلئ بيتك مودة ورحمة وسكينة. سترحم زوجتك وتكرمها طاعة لله، وهي ستحترمك وتطيع أمرك طاعة لله. فهذا أقوى أساس وأجمل رابط. نسأل الله تعالى أن يجمع بين كل زوجين على الخير والمودة والرحمة، والحمد لله رب العالمين.